احمد، هو انت فاكر اللي انت عملتها دي شخره؟ دي زماره يا قلبي، اسمعك الشخر. هي مين اللي هتقل منها يا احمد؟ هو انت فاكر ان انت لما تقول عليا ان انا كويسه وتيجي تقول على مريم هيقل منك كده؟ انت بقى الواد الفاجر الفشيخ اللي مفيش من دين امه اتنين وانا احبك. مني ولا من حد تبع